بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، وصلنا إلى قول المصنف رحمه الله: وإذا أخذ أي شرع في غسله. تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين والحاضرين وجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله: وإذا أخذ أي شرع في غسله ستر عورته وجوبا، وهي ما بين سرته وركبته، وجرده ندبا لأنه أمكن في تغسيله وأبلغ في تطهيره. وغسل صلى الله عليه وسلم في قميص لأن فضلاته طاهرة فلم يخشى تنجس قميصه. نعم. قال المصنف: وإذا أخذ أي شرع في غسله، أي الغاسل شرع في غسله أو غسله. قال: ستر عورته وجوبا. قال: وهي ما بين سرته وركبته. هذا طبعا ستر العورة بناء على ما تستر به وما الواجب في سترها، وهذا يذكر في شرط ستر العورة في الصلاة. وأشرنا في الدرس الماضي إلى شيء من هذا، بأن البالغ والرقيق والمرأة المميزة والمراهقة ما بين السرة إلى الركبة، وأن المرأة الحرة البالغة فهذه كلها عورة، وأن الصغير دون ما بين 7 و10 عورته الفرجان، وأن من دون 7 وهو صغير فلا حكم لعورته. ما هي أدلة المصنف رحمه الله على هذه المسألة؟ قال: ستر عورته. أدلتها هي أدلة ذاتها، مثل حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا تبرز فخذك ولا تنظر إلى عورة حي ولا ميت، أو إلى فخذ حي ولا ميت. والإجماع قال الموفق رحمه الله: لا نعلم فيه خلافا، يعني في وجوب ستر العورة. قالوا: ولأن حرمة الميت كحرمته وهو حي، وأحكام العورة مما لا يتغير بالوفاة. قال: وجرده ندبا لأنه أمكن في تغسيله وأبلغ في تطهيره. قال: ستر العورة هذا حكمه واجب، وأما تجريده يعني نزع الملابس عنه فهذا حكمه مندوب أو مسنون، لأنه أمكن في تغسيله وأبلغ في تطهيره. قالوا: ولأنه جاء في الحديث أن الصحابة رضي الله عنهم قالوا: لا ندري أنجرد رسول الله صلى الله عليه وسلم كما نجرد موتانا أم نغسله في ثيابه. ولذلك المصنف هنا أورد إشكالا وأجاب عنه. قال: وغسل صلى الله عليه وسلم في قميص لأن فضلاته طاهرة فلم يخش تنجس قميصه. هذا لما قال نحن نجرده، فكأن شخص يعترض فيقول: طيب النبي صلى الله عليه وسلم غسل في ثوبه لم يجرد. فهو يجيب قال: وغسل صلى الله عليه وسلم في قميص. لماذا؟ لأن فضلاته طاهرة فلم يخش تنجس قميصه. في رواية أن بقية الموتى يفعل بهم كما يفعل بالنبي صلى الله عليه وسلم، ولكن هذه الرواية ليست هي المذهب. نعم، تفضل. وستره عن العيون تحت ستر في خيمة أو بيت إن أمكن، لأنه أستر له. ويكره لغير معين في غسله حضوره، ويكره لغير معين في غسله حضوره، لأنه ربما كان في الميت ما لا يحب اطلاع أحد عليه، والحاجة غير داعية إلى حضوره بخلاف المعين. قال: وستره عن العيون. هو بعد أن ذكر أن ستر عورته وجوبا والتجريد مندوب، ستره عن العيون ما حكمه؟ سنة أيضا. هذا مبني على المسألة اللي قبلها، هذا أيضا مندوب. ومعنى ستره عن العيون بينه، قال: تحت ستر في خيمة أو بيت إن أمكن، يعني يغسل كما هو مثل وضعنا الآن، هناك مغسل الأموات فهو يوضع فيها. قديما قالوا يوضع في بيت ويغسل في حجرة أو يغسل في خيمة، المقصود أنه يكون هناك شيء يستره. قال: لأنه أستر له.
وقالوا هناك سبب، وهو أنه إذا غسل أمام الناس ورآه آحاد الناس فإن هذا ربما كان في الميت عيب، أو ربما كان فيه شيء لا يحب أن في حياته لم يكن يحب أن يظهر، فكذلك ينبغي أن يحافظ عليه بعد موته. قال ويكره لغير معين في غسله حضوره. هذه مسألة الذي يحضر، من هو الذي ينبغي أن يحضر أثناء غسل الميت، ومن هو الذي ينبغي أن لا يحضر. قال ويكره لغير معين في غسله حضوره. أما الغاسل فهذا سيحضر، وكذلك من يعين، مثل من يقرب للغاسل الماء أو يقرب له الشامبو أو يقرب له الطيب والكافور، فهذا يحضر. ولذلك قال ويكره لغير معين في غسله حضوره، لأنه ربما كان في الميت ما لا يحب اطلاع أحد عليه، والحاجة غير داعية إلى حضوره بخلاف المعين. وقلنا قبل قليل أنه لا ينبغي أن يغسل أمام أحد الناس، فكذلك هنا في هذا الموضع ينبغي أن يقتصر في غسله على الغاسل ومن يعين الغاسل فقط. تفضل. ثم يرفع رأسه، أي رأس الميت غير أنثى حامل، إلى قرب جلوسه، بحيث يكون كالمحتضن في صدر غيره، ويعصر بطنه برفق ليخرج ما هو مستعد للخروج، ويكون هناك بخور، ويكثر صب الماء حينئذ ليدفع ما يخرج بالعصر. الآن قال ثم يرفع رأسه، يرفع رأس الميت أيضا استحبابا، هذا معطوف على المستحبات السابقة. يرفع رأس الميت غير أنثى حامل. طبعا الأنثى الحامل قالوا لئلا يؤذي حملها، إلى قرب جلوسه، المقصود أنه يرفعه إلى أن يكون قريبا من هيئة الجالس، بحيث يكون كالمحتضن في صدر غيره، ويعصر بطنه برفق. ما هي هذه الأدلة؟ قالوا هناك أدلة، من هذه الأدلة حديث ورد عند البيهقي وغيره عن أم سليم مرفوعا إذا توفيت المرأة فأرادوا غسلها فليبدأ ببطنها فليمسح مسحا رقيقا أو رفيقا إن لم تكن حبلى، فإن كانت حبلى فلا يحركها. والحقيقة أن حديث أم سليم هو أصل في هذه المسائل، وقد ورد في الصحيح بلفظ، وورد زيادات أخرى في غير الصحيح. ولذلك لو جمعت هذه الزيادات وهذه الألفاظ التي وردت في حديث أم سليم من الصحيح ومن غيره، فغالب الأحكام مستنبطة ومأخوذة من هذا الحديث. قالوا وذكر هنا المصنف التعليل، قال ليخرج ما هو مستعد للخروج ويكون هناك بخور. قال ما هي العلة؟ ذكرنا المستند من حديث النبي صلى الله عليه وسلم. أما العلة فلأنه إذا رفعه فسيخرج الشيء الذي يكون في بطنه مما هو مستعد للخروج. قال ويكون هناك بخور لئلا تظهر منه رائحة، ويكثر صب الماء حينئذ ليدفع ما يخرج بالعصر. نعم. ثم يلف الغاسل على يده خرقة فينجيه، أي يمسح فرجه بها، ولا يحل مس عورة من له 7 سنين بغير حائل كحال الحياة، لأن التطهير يمكن بدون ذلك. ثم يلف الغاسل على يده خرقة فينجيه، أي يمسح فرجه بها. هذه مسألة كم يحتاج الغاسل من خرقة ليغسل الميت. سيذكر المصنف هنا أنه يحتاج إلى خرقتين، واحدة للسبيلين وأخرى لبقية الجسد. في المذهب رواية ثانية أنه يحتاج إلى 3، واحدة للقبل والثانية للدبر والثالثة لباقي الجسد. وهذه الخرقة يمكن أن يغني عنها في زمننا هذا القفازات، فإن القفازات كافية. ولذلك لو أنه غسله بقفاز واحد وغسله إذا جاء عليه نجاسة ثم عاد وأكمل به فلا بأس، لأن المقصود من الخرقة أن النجاسة تلحق بها وقد لا يمكنه غسلها، ما يستطيع أن يغسل كل خرقة بسهولة. تعرف أن النجاسة قد يظهر لها لون، قد يظهر لها طعم، قد يظهر لها رائحة، لكن بالنسبة إلى القفاز غالبا هذه الأشياء لا تبقى فيه لأنه من النوع البلاستيك. قال ولا يحل مس عورة من له 7 سنين بغير حائل كحال الحياة. وهذا أيضا مبنية على مسألة العورة، فإذا كان من له 7 سنين كما ذكرنا عورته الفرجان، فمن دون من هو بين 7 و10 عورته الفرجان، فلا يحل أن يمس هذين الفرجان بغير حائل كحال الحياة. نعم. ويستحب ألا يمس سائره إلا بخرقة، بفعل علي
فحينئذ يعد الغاسل فرقتين إحداهما للسبيلين والأخرى لبقية بدنه. نعم، فهذا مبني على المذهب أن تكون هناك فرقتان، واحدة للقبل والدبر السبيلين والثانية لبقية البدن. قد يرد هنا سؤال، ربما أن إذا استعمل خرقة واحدة في أحد السبيلين تنجست، قالوا إذن ننتقل للرواية الثانية التي استدركت على هذا وقالت إذن نستعمل 3 خرق، واحدة للقبل والثانية للدبر والثالثة لباقي البدن. طيب المذهب كيف يجيب عن استعمال خرقتين؟ يقول تغسل، إذا استعملها في أحد السبيلين ثم لحق بها نجاسة فتغسل. ثم يوضئه ندبا كوضوئه للصلاة، لما روته أم عطية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في غسل ابنته: ابدأن بميامنها ومواضع الوضوء منها، رواه الجماعة. وكان ينبغي تأخيره عن نية الغسل كما في المنتهى وغيره. قال ثم يوضئه ندبا. لماذا قال ندبا ولم يقل وجوبا؟ كونه يوضئ الميت هذا على سبيل الندب والاستحباب وليس على سبيل الإيجاب. لماذا؟ أيوة، قالوا ولأن هذا الميت ليس هناك جنابة يمكن أو حدث يمكن رفعه عنه، وإنما هو يوضأ من قبيل الندب والاستحباب. قال كوضوئه للصلاة، لما روت أم عطية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في غسل ابنته: ابدأن بميامنها ومواضع الوضوء منها. قال وكان ينبغي تأخيره عن نية الغسل كما في المنتهى وغيره. هذا استدراك من البهوتي على الحجاوي، يقول أن الحجاوي قدم الكلام على الوضوء وكان ينبغي أن يؤخر الكلام عن الوضوء لأنه سيتكلم بعد قليل عن أحكام النية وما إليها، فكان ينبغي تأخير الكلام على الوضوء إلى بعد الكلام على النية. نعم. ولا يدخل الماء في فيه ولا في أنفه، ولا يدخل الماء في فيه ولا في أنفه خشية تحريك النجاسة، ويدخل إصبعيه إبهامه وسبابته مبلولتين، أي عليهما خرقة مبلولة بالماء بين شفتيه، فيمسح أسنانه وفي منخريه فينظفهما بعد غسل كفي الميت، فيقوم المسح فيهما مقام غسلهما خوف تحريك النجاسة بدخول الماء جوفا. ولا يدخلهما أي الفم والأنف الماء لما تقدم. قال ولا يدخل الماء في فيه ولا في أنفه، يعني لا يمضمضه ولا يجعله يستنشق الماء خشية تحريك النجاسة. طيب ما البديل؟ قال يدخل إصبعيه، طبعا هذا ندبا، أيضا هذا مسائل على سبيل الندب والاستحباب. يدخل إصبعيه إبهامه وسبابتيه مبلولتين. هنا لما قال الحجاوي مبلولتين استدرك عليه البهوتي، قال أي عليهما خرقة مبلولة، يعني لأنه الآن سيستعمل الخرقة، قال أي عليهما خرقة مبلولة. وهذا من الاستدراكات اللطيفة عند البهوتي، أحيانا يصرف العبارة لتوافق المسألة. بالماء بين شفتيه فيمسح أسنانه وفي منخريه فينظفهما. بين شفتيه هذا بدل عن المضمضة، وفي المنخرين بدل عن الاستنشاق. بعد غسل كفي الميت فيقوم المسح فيهما مقام غسلهما خوف تحريك النجاسة بدخول الماء جوفا. قال ولا يدخلهما أي الفم والأنف الماء لما تقدم. ما تقدم من ماذا؟ من أنه لا يؤمن وصول الماء إلى جوفه فيتضرر بذلك. نعم. ثم ينوي غسله لأنه طهارة تعبدية فاشترطت له النية كغسل الجنابة، ويسمي وجوبا لما تقدم. ويغسل برغوة السدر المضروب رأسه ولحيته فقط، لأن الرأس أشرف الأعضاء والرغوة لا تعلق بالشعر. نعم. ثم يغسل شقه الأيمن ثم شقه الأيسر للحديث السابق، ثم يغسله كله أي يفيض الماء على جميع بدنه. يفعل ما تقدم 3 إلا الوضوء ففي المرة الأولى فقط. نعم. قال ثم ينوي غسله، وهذه المسألة التي استدركها البهوتي، قال كان ينبغي على الحجاوي أن يؤخر ما تقدم إلى بعد هذا الموضع. ثم ينوي غسله. ما حكم النية هنا؟ المذهب واجب. ثم ينوي غسله وجوبا.
لحديث إنما الأعمال بالنيات، وللتعليل الذي ذكره المصنف قال لأنه طهارة تعبدية فاشترطت له النية كغسل الجنابة. في رواية أخرى لا تشترط النية لأن القصد التنظيف. قال في المبدع والأول أولى، يعني المعتمد المذهب هو أولى النية. ثم قال ويسمي وجوبا لما تقدم. النية والتسمية هنا تكون ممن؟ تكون من الغاسل، صح، الذي يغسل الميت، وهي معتبرة منه. قال ويغسل برغوة السدر المضروب رأسه ولحيته فقط. طيب كيف يفعل بهذا السدر المضروب؟ قالوا هذا له هيئتان. الهيئة الأولى أن يأتي بإناء فيضع فيه شيئا يسيرا من السدر ثم يغسل به هذا الميت، فيغسله به المرة الأولى والثانية والثالثة. والأمر الثاني طبعا لماذا قلنا 3 وتر؟ صح، لأن النبي قال اغسلنها 3 أو 5 أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك، في لفظ أو 7 أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك. فقالوا هذه الهيئة الأولى. طيب هل السدر هذا يؤثر على الماء، على طهورية الماء؟ أيوة، بعضهم قال نعم السدر يؤثر على طهورية الماء، ولذلك لما جاء في المغني قال في هذه المسألة قال وينبغي أن نأخذ منها أن مقتضى المذهب أن السدر لا ينزع طهورية الماء لأنه وضع هنا. هذا يعني تخريج من صاحب المغني لموفق الدين بن قدامة رحمه الله. ولذلك الرواية الثانية في المذهب ماذا يقولون؟ قالوا يأتي بسدر كثير ثم يجعله في طشت ويخلطه بالماء ويغسل ما ذكره المصنف هنا وجهه ورأسه ويغسله بالسدر، ثم يأتي بعد ذلك بالماء الصافي يسمونها الماء القراح فيغسله الثانية والثالثة، وإن يحتاج إلى أكثر من ذلك فيكون كلهما بعده بالماء. هاتان روايتان في المذهب. قال ويغسل برغوة السدر المضروب رأسه ولحيته فقط، لأن الرأس أشرف الأعضاء والرغوة لا تعلق بالشعر. في رواية أخرى أنه يغسل رأسه ولحيته وسائر جسده. قال ثم يغسل شقه الأيمن ثم شقه الأيسر للحديث السابق، حديث عطية ابدأنا بميامنها ومواضع الوضوء منها، ثم يغسله كله أي يفيض الماء على جميع بدنه، يفعل ما تقدم 3 وجوبا ولا استحبابا؟ استحبابا، يعني لو لم يفعل إلا واحدة فهذا القدر الواجب. طيب لو ظهرت النجاسة بعد الواحدة يعيد، تكون إيش الثانية هذه؟ واجب، ثم يقطع على الثالثة وتر استحبابا، فإن ظهرت بعد الثالثة فيعيد رابعة وجوبا، وهكذا. واضح؟ فالمقصود أن النجاسة متى ظهرت فإنه لا بد من قطع النجاسة، فيكون قطع النجاسة واجب. لكن لو قطع النجاسة في الثانية قلنا زد ثالثة استحبابا لتقطع على وتر، وإن قطع النجاسة في الرابعة قلنا زد خامسة لتقطع على وتر استحبابا. قال إلا الوضوء ففي المرة الأولى فقط. تفضل. يمد في كل مرة من ال3 يده على بطنه ليخرج ما تخلف، فإن لم ينق ب3 غسلات زيد حتى ينقى ولو جاوز السد، وكره اقتصاره في غسله على مرة إن لم يخرج منه شيء فيحرم الاقتصار ما دام يخرج شيء على ما دون السد، وسن قطع على وتر. نعم، هذه مسائل قريبا ما ذكرناه قبل قليل. قال يمر في كل مرة من ال3 يده على بطنه ليخرج ما تخلف، بحيث يمر يده على بطنه في المرة الأولى ليخرج إن كان هناك شيء، ثم في المرة الثانية، ثم في المرة الثالثة. قال وكره اقتصاره فإن لم ينق ب3 غسلات زيد حتى ينقى ولو جاوز السبع. حتى ينقى إيش؟ المحل، صح؟ وبعضهم ضبطه حتى ينقي، يعني تعود إلى الغاسل. إذا قلنا ينقى يعني ينقى المحل، يتطهر المحل، وإذا قلنا ينقي يعني الغاسل، وغالب كلامه الضمائر تعود إلى الغاسل. قال وكره اقتصاره في غسله على مرة إن لم يخرج منه شيء. اقتصاره على مرة واحدة قلنا مكروه، وال3 هذه مستحبة. وأما بالنسبة لما إذا كان الخارج يخرج فإنه يجب عليه أن
يغسله، ولذلك قال يحرم الاقتصار ما دام يخرج شيء على ما دون السبع. طيب قال حتى ولو جاوز السبع، ولو هنا إشارة إيش؟ خلاف، يعني هل يجاوز السبع؟ معتمد المذهب قالوا نعم، ما دام هناك خارج، فلو كان الخارج استمر بعد غسلة السابعة يكمل ثامنة ثم يقطع على التاسعة، وإن استمر فيكمل. الرواية الثانية في المذهب قالوا لا، السابعة هي الحد الأعلى، وهو أيضا مختار عند بعض الشافعية خارج المذهب وبعض المالكية. قال وسن قطع على وتر. ذكرنا هذه المسألة، حديث اغسلنها 3 أو 5 أو 7، ولا تجب. تفضل يا شيخ. ولا تجب مباشرة الغسل، فلو ترك تحت ميزاب ونحوه وحضر من يصلح لغسله ونوى وسمى وعمه الماء كفى. يقول لو كان عندنا مثلا دش، وضعنا هذا الميت تحت الدش والماء يعمه ولم يباشره أحد، ولكنه قال حضر من يصلح لغسله، يعني يكون شخص يحضر معه، بحيث أن هذا الحاضر يصلح للغسل. من هو الذي يصلح للغسل؟ اللي هو أيوة المسلم البالغ المكلف يعني، والعدل، صح ولا لا؟ قال ونوى وسمى وعمه الماء كفى، وذكرنا أن تعميم الماء هو شرط في الشروط لما ذكرنا. تفضل. مجزي، نعم هذا مجزي، أي وليس المستحب والأكمل، صحيح. ويجعل في الغسلة الأخيرة ندبا كافورا وسترا، لأنه يصلب الجسد ويطرد عنه الهواء برائحته. والماء الحار يستعمل إذا احتيج إليه، والأشمان يستعمل إذا احتيج إليه، والخلال يستعمل إذا احتيج إليه، فإن لم يحتج إليها كرهت. قال ويجعل في الغسلة الأخيرة ندبا كافورا، يعني الكافور هذا يكون في الغسلة الأخيرة فقط، ووضعه على سبيل الندب. وسدرا، السدر يوضع في كل الغسلات وليس في الأخيرة على المذهب، لأن قاعدة مذهب أنه يوضع في طشت ثم يغسل به، صح ولا لا؟ وقلنا الرواية الثانية هو أنه يوضع في الطشت ويغسل به المرة الأولى ثم يغسل بعده بالماء. قال لأنه يصلب الجسد ويطرد عنه الهوام برائحته، ودليل حديث النبي صلى الله عليه وسلم واجعلنا في الآخرة كافورا أو شيئا من كافور. والماء الحار يستعمل إذا احتيج إليه. قالوا الماء الحار لأنه قد يفضي إلى تقطيع الجلد أو التأثير على الميت، فلا يستعمل الماء الحار إلا إذا وقعت الحاجة إليه، لأن الميت بعد موته لا يحس، فإذا غسلت بماء بارد لا يتأثر به، فيستعمل الماء الحار فقط عند الحاجة إليه كوسخ وشدة برد ونحوه. قال والأشنان يستعمل إذا احتيج إليه. والأشنان ما هو؟ أيوة، هو في زمنهم كالصابون في زمننا أو الشامبو، يعني نبتة أو مركب في زمنهم كانوا إذا وضعوه له قوة على التنظيف مثل السدر، ويوازيه في زمننا ما نسميه الصابون أو الشامبو ونحوه. والخلال يستعمل إذا احتيج إليه. الخلال العود المعروف، يخلل به إيش؟ يخلل به أسنانه، أو إذا كان شيء تحت أظفاره أو شيء، فهذا معنى استعمال الخلال. قال فإن لم يحتج إليها كرهت. المقصود الكراهة تعود إلى الثلاثة، إلى الماء الحار والأشنان والخلال كله. نعم. يقص شاربه ويقلم أظفاره ندبا إن طال، ويؤخذ شعر الطيب ويجعل المأخوذ معه كعرب ساقط. نعم. قال ويقص شاربه ويقلم أظفاره ندبا إن طال. قالوا والدليل ما ورد عن أبي قلاب. تفضل. ندبا يعني مستحب أو سنة، لما ورد عن أبي قلابة رضي الله عنه أن سعد بن أبي وقاص غسل ميتا فدعا بموسى فحلقه، يعني دعا بموسى فحلقه به، أخرجه ابن أبي شيبة. قالوا ولأن ذلك تنظيف يسن في حال الحياة فكذلك بعد الموت. هذا بالنسبة لقص الشارب وتقليم الأظافر. قال إن طال ويؤخذ شعر إبطيه ويجعل المأخوذ معه كعضو ساقط.
الآن إذا أخذ شعر الإبط ونحوه فما الحكم؟ قال يجعل مع الميت كعضو ساقط. طبعا جعل الشعر معه على سبيل إيش؟ الوجوب ولا الاستحباب؟ الاستحباب. لكن لو كان هناك عضو ساقط من الميت، يعني مثلا عندنا إنسان تعرض لحادث سيارة وقطع شيء من جسمه وخلاص توفي، فلا نحتاج أن نعيد إليه مثلا يده، وإنما نجعلها معه وندفنها معه. واضح؟ طيب العضو الساقط ما حكم وضعه مع الميت؟ وجوبا. ولذلك هذه المسألة أتى بها على سبيل القياس، والقياس هنا متعقب لأن الحكم مختلف. الحكم في الأصل هو الوجوب، والحكم في الفرع هو الاستحباب. لذلك لما قال كعضو ساقط هذا قياس، تعرفون الكاف هذا دليل القياس. فالأصل هو العضو الساقط، والفرع هو الشعر الساقط، والعلة أنه ساقط، والحكم هنا اختلف، ولذلك يرد عليه قادح من قوادح القياس. تفضل. وحرم حلق رأس وأخذ عانة كختن ولا يسرح شعره، أي يكره ذلك لما فيه من تقطيع الشعر من غير حاجة إليه، ثم ينشف ندبا بثوب كما فعل به صلى الله عليه وسلم. بعد أن ذكر بالنسبة لقص الشارب وتقليم الأظافر ونحوها أنها مسنونة ومندوبة، قال ما حكم حلق الرأس، وما حكم أخذ العانة، وما حكم الختان؟ هذه 3 مسائل. قال هذه محرمة، حلق الرأس محرم، وأخذ العانة شعر العانة محرم، والختان محرم. طيب لماذا حرموا حلق الرأس؟ بالنسبة للختان وأخذ العانة ظاهر حرموه لأنه يؤدي إلى كشف العورة. نعم. طيب حلق الرأس؟ أيوة. أيوة. أيوة لأنه قد يؤدي إلى تضرره. تفضل يا شيخ. أيوة قالوا لأنها الآن بالنسبة للشعر للحي، ما حكم أخذ شعر الإنسان وهو حي؟ شعرك الحين ايش حكم انك تحلقه؟ ها؟ مباح. في شيء يكون سنة؟ ها؟ في العمرة تكون سنة ولا واجب؟ واجب. طيب في حديث من كان له شعر فليكرمه. أيوة. فهذا يعني يدل على يعني استحباب إكرام الشعر، يعني فمن باب أولى عندما يكون ميت أن يكرم شعره بدلا. أيوة لذلك لما ترجعون إلى كلام شيخ الإسلام في الفتاوى عن الشعر شدده في حلق الشعر، قال لا يحلق إلا في نسك، ويقول يبقى الشعر ولا يحلق إلا في نسك، يقول لأن حلقه في غير النسك لم يرد به دليل. طبعا الشعر نرجع نقول له أحكام، هناك حكم يسن فيه حلق الشعر، قالوا وهو لو كان هذا الإنسان شعره يجمله فنحلق شعره حتى نقلل جماله كما فعل عثمان رضي الله عنه بذلك الطفل. واضح؟ وهناك حكم واجب لحلق الشعر وهو في النسك، فإن النسك سواء كان هذا النسك واجبا أو مستحبا فإنه يجب أن تحلق الشعر. وهناك إباحة الحلق وهي فيما عدا ذلك، هذا عند جمهور الفقهاء. وأما شيخ الإسلام فله رأي شديد في المسألة هذه، إذا من يريد أن يعمل به يراجع في موضع. نعم تفضل. كعضو ساقط ممكن نخرج من الإشكال في نجعل الكاف للتمثيل شيء؟ ممكن، إذا قلنا أن الكاف هنا للتمثيل وليست القياس أحسنت، خرجنا من الإشكال. في كل التمثيل بدل قياس الحكم. أحسنت، إذا قلنا أنه للتمثيل فلا إشكال، العبارة صحيحة وسليمة. وأخذ عانة، وقال كختن أيضا، هنا الختان أيضا يحرم، لأن مثل هذه الأشياء تؤدي إلى كشف العورة وتؤدي إلى قطع شيء من الميت، خاصة بالنسبة للختان. طيب بالنسبة لو كان على الميت، هذه ذكرها في بعض الحواشي وفي بعض وفي الإقناع، لو كان على الميت عظم جبر به وهو نجس فما حكم نزعه عنه؟ أيوة ظاهرا ولا يضره. نعم ولا يتضرر بنزعه، إذا كان لا يضره نزعه فإنه ينزع عنه. نعم.
ولا يسرح شعره. ولا يسرح شعره هنا قال ولا يسرح شعره. ما الحكم؟ بينها البهوتي لأن صاحب الزاد أبهمه. لا يسرح قد يكون محرم وقد يكون مكروه، قال يكره ذلك لما فيه من تقطيع الشعر من غير حاجة. ولاحظ أنهم هنا في تسريح الشعر كرهوه وفي حلقه حرموه. فتسريح الشعر لأنه يفضي إلى تقطيعه. وعندنا أثر في ذلك عن عائشة رضي الله عنها أنها مرت بقوم يسرحون شعر ميت فنهتهم عن ذلك وقالت علام تنصون ميتكم. مصنف عبد الرزاق، يعني أخرجه عبد الرزاق في المصنف. جاء في بعض ألفاظ حديث أم سليم ولا تسرحي رأسها بمشط، وهذا للنهي. قال ثم ينشف ندبا بثوب كما فعل به صلى الله عليه وسلم. ولماذا قال بثوب؟ لأنه يمكن أن ينشف بغير الثوب، مثلا لو وضعناه تحت المكيف ولا وضعناه في المروحة. هنا في المذهب قالوا بثوب لا بمروحة، واضح؟ قالوا لأن هذا من احترام الميت. لكن لو وضع تحت مروحة أو شيء فلا إشكال، لأن هذا كله أصل المسألة دائرة في حكم إيش؟ الاستحباب والندب. تفضل. ويضفر ندبا شعرها أي الأنثى 3 قرون يسدل وراءها، لقول أم عطية رضي الله عنها فضفرنا شعرها 3 قرون وألقيناه خلفها، رواه البخاري. وإن خرج منه أي الميت شيء بعد 7 غسلات حشي المحل بقطن ليمنع الخارج كالمستحاضة، فإن لم يستمسك بالقطن فبطين حر أي خالص لأن فيه قوة تمنع الخارج. ثم يغسل المحل المتنجس بالخارج ويوضأ الميت وجوبا كالجنوب إذا أحدث بعد الغسل. نعم. وإن خرج منه شيء بعد تكفينه لم يعد الغسل. قال ويضفر ندبا شعرها أي الأنثى يضفر 3 قرون، واستدل بحديث أم عطية. في مسلم قال فضفرنا شعرها 3 قرون قرنيها وناصيتها، يعني وجعلوها على قرنين وناصية. قال وإن خرج منه أي الميت شيء بعد 7 غسلات حشي المحل بقطن. طبعا لاحظ أنه قال هناك ولو جاوز 7، فمقتضى كلام صاحب الزاد هناك أنه لا بأس بالزيادة على 7، وهنا قال إذا خرج منه شيء بعد 7. فقالوا خروج شيء منه بعد 7 الغسلات إما أن يكون قبل تكفينه وإما أن يكون بعد تكفينه. فإن كان قبل تكفينه فماذا نفعل؟ قال حشي المحل بقطن ليمنع الخارج كالمستحاضة، فإن لم يستمسك بالقطن فبطين حر أي خالص لأن فيه قوة تمنع الخارج. طبعا عندنا الآن وسائل تقوم مقام هذا. ثم يغسل المحل المتنجس بالخارج. الآن ستكون الغسلة هذه إيش؟ رقم كم؟ 8، صح؟ وما حكم هذه الغسلة؟ واجبة لأنها تؤدي إلى إزالة النجاسة. ويوضأ الميت وجوبا كالجنوب إذا أحدث بعد الغسل. واستشكل البهوتي هنا إيجاب الوضوء، وقال الوضوء في أول الغسل غير واجب، فكيف نوجبه هنا؟ لأن ما ذكرنا الوضوء أول، ولما قال لماذا قدمه على النية ذكرنا هناك ما حكمه مندوب، لما جاء هنا قال واجب. قال ليس هناك شيء من المسنونات إعادته واجبة. يقول الآن ليس عندنا شيء من المسنونات إعادته واجبة، فلما قلنا أن الوضوء في بداية الغسل مسنون فحقه أن يكون هنا مسنونا. طيب البهوتي قال ليس هناك شيء. جاء الخلوتي اللي هو بن أخت البهوتي تعقب البهوتي قال لا عندنا في شيء من المسنونات إعادته واجبة. وش هو مسنون لكن إعادته واجبة. أحسنت. في العمرة والحج لو أنه ارتكب فيها إيش؟ محظور اللي هو الجماع. لو أنه أفسدها بالجماع فإنه يجب عليه أن يعيد الحج ولو كان سنة أو واجبا. واضح؟ وما يزال الفقهاء هكذا يستشكل بعضهم على بعض ويجيب بعضهم عن بعض. وإن خرج منه شيء بعد تكفينه لم يعيد الغسل دفعا للمشقة. الآن قلنا بالنسبة لقبل التكفين نفعل الطريقة هذه، نسد المخرج أولا ثم نغسل المتنجس ثم نقطع على وتر استحبابا.
طيب بالنسبة إذا حصل هذا بعد أن كفناه واستمر الخارج، قال لم يعيد الغسل دفعا للمشقة. قال الموفق لا نعلم بين أهل العلم في هذا اختلافا. تفضل. يا شيخ، لو أراد أهل الميت أن يعيدوا الغسل وكان مغسل من الميت، هل يحق له يعيد الغسل بعد التكفين؟ يخرجونه من الكفن ويعيدون غسله؟ إذا خرج منه بعد التكفين؟ إيه، إذا خرج منه شيء بعد تكفينه لا. إيه، ذلك نقلت لك الآن نص الموفق لا نعلم بين أهل العلم في هذا اختلافا. يقول لا نعلم أنه لا يعاد خلاص. تفضل. المذهب يقول واجب هنا وهناك مسنون، والبهوتي يقول لا، نقول مسنون هناك نقول هنا مسنون. طبعا البهوتي ما قال هنا، قال في حاشيته على المنتهى، لأن البهوتي له حاشية على المنتهى وله شرح، وله حاشية على الإقناع وله شرح. نعم. ولا بأس بقول غاسل له انقلب يرحمك الله ونحوه. إيش معنى هذه العبارة؟ ولا بأس بقول غاسل له انقلب يرحمك الله ونحوه. يقول كأن الغاسل يعتبر الميت إيش؟ يسمعه، فيقول له انقلب يرحمك الله أو نحو هذا من العبارات. يستدلون على ذلك بأن أبا بكر الصديق لما جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن بلغه وفاته قال له مخاطبا للنبي صلى الله عليه وسلم طبت حيا وميتا، وعلي رضي الله عنه قال له نفس العبارة طبت حيا وميتا. وأيضا ورد أن الفضل، لأن الذين غسلوا النبي هم علي والفضل وغيره، وورد أن الفضل قال له عبارة قريبا من هذه التي ذكرها المصنف. نعم. ولا بغسله في حمام. يقول لا بأس بالقول، يعني إيش حكمه؟ حكم قول انقلب يرحمك الله أو حكم مخاطبة الميت مباحة، وأيضا غسله في الحمام مباح. ومعنى الحمام ليس الحمام الموجود عندنا، ذكرنا هذا أكثر مرة. المقصود بالحمام عندهم مثل حمامات السونا الآن والبخار اللي يجي فيها أكثر من واحد ويوضع لكل إنسان غرفة خاصة فيه، هذا معنى الحمام. أما الحمام محل قضاء الحاجة كانوا يسمونه قديما بالحش. نعم. تفضل. ومحرم بحج أو عمرة ميت كحي يغسل بماء وسدر لا كافور، ولا يقرب طيبا مطلقا، ولا يلبس ذكر مخيطا من قميص ونحوه، ولا يغطى رأسه ولا وجه أنثى محرما، ولا يؤخذ شيء من شعرهما أو ظفرهما، لما في الصحيحين من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في محرم مات غسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبين ولا تحنطوه ولا تخمروا رأسه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. نعم. قال ومحرم بحج أو عمرة ميت كحي. الآن المحرم بالحج والعمرة ما هو يمنع من أشياء اللي نسميها محظورات الإحرام، لا يغطي رأسه ولا يلبس المخيط ولا يمس الطيب. فلو كان محرم وتوفي أثناء إحرامه وعليه ملابس الإحرام، قال ومحرم بحج أو عمرة ميت كحي يغسل بماء وسدر لا كافور، ولا يقرب طيبا مطلقا يعني لا في ثوبه ولا في بدنه. ليش قلنا ثوبه؟ لأنه سيدفن في إحرامه، صح ولا لا؟ ولا يلبس ذكر مخيطا من قميص ونحوه، ولا يغطى رأسه ولا وجه أنثى، ولا يغطى رأسه. دل على أن تغطية الوجه جائزة، صح؟ أو لا تكره، لأنه قال ولا يغطى رأسه، فلا يغطى رأسه، فكأنه يفهم منه أنه يجوز أن يغطي وجهه. قال ولا يؤخذ شيء من شعرهما أو ظفرهما. الآن لأن هذه كلها محظورات في حق المحرم، فإذا مات وهو محرم فإن نجري عليه حكم الحي المحرم. فالحي المحرم لا يلبس مخيط ولا يغطي رأسه ولا يمس الطيب ولا يقلم شعره ولا يقلم أظفاره ولا يأخذ من شعره شيئا، وهكذا هنا يا شيخ. ولا يغطى رأسه. طيب من باب أولى وجهه. لا، لأن هذا مبني على قاعدة المذهب زينة في باب الحج وجدنا، اللي هو هل تغطية الوجه بالنسبة للرجل محظور ولا لا؟ شو رأيكم أنتم؟ ليست محظور، صح ولا لا؟ بعضهم يقول مكروه، مقتضى المذهب لا حتى لا كراهة يعني.
قال لما في الصحيحين من حديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في محرم مات وهو الذي وقصته دابته فمات: غسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبيه ولا تحنطوه ولا تخمروا رأسه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. عند النسائي: ولا تمسوه بطيب فإنه يبعث يوم القيامة محرما. قالوا: ولأن هذا أثر عبادة، وأثر العبادة مطلوب بقاؤها. سيذكر بعد قليل في الشهيد، ويذكرون في الصائم لا يتسوك لئلا يزيل أثر العبادة، ويذكرون في مواضع. قالوا أيضا: الإنسان إذا سجد في حصباء أو في رمل لا ينفض الغبار عن وجهه لأنه أثر عبادة، وفي مواضع ذكرها كثير. تفضل. ممكن نفرق في هذه المسائل بين التحلل الأول والثاني؟ أيوة، ذكرت هذا. إذا كان لم يتحلل التحلل الأول، أما إن تحلل التحلل الأول فلا يمنع من الطيب ولبس المخيط. أحسنت. وكلها وما عداها، واضح؟ فالتفريق هنا وارد. قرأت هذه: ولا تمنع معتدة من طيب وتزال النصوح لغسل واجب إن لم يسقط من جسده شيء بإزالتها فيمسح عليها كجبيرة الحي، ويزال خاتم ونحوه ولو ببرد. يقول: ولا تمنع معتدة من طيب. ما علاقة هذه المسألة بهذا الموضع؟ ولا تمنع معتدة من طيب. لأن المعتدة أيوة، إذا توفى عنها زوجها في الحداد لا تمس الطيب. أحسنت. وهي حية المعتدة تمنع من الطيب، صح؟ طيب إذا ماتت نمنعها من الطيب ولا لا؟ يقول لا. لماذا؟ أيوة، يعني انقطعت الرغبة وما نمنعها نحن. لماذا منعنا أصلا من استعمال الطيب وغيره؟ لئلا يعني يرغب فيها الرجال، فمنعت لسببين: السبب الأول حفظا لحق الزوج الميت، والسبب الثاني منعا لدخول زوج آخر في هذه الفترة، فترة الإحداد. فبالنسبة للمرأة إذا ماتت فإن هذا كله يزول عنها بالموت، ولذلك قال: ولا تمنع معتدة من طيب. وتزال اللصوق لغسل واجب إن لم يسقط من جسده شيء بإزالتها فيمسح عليها. هذه ذكرناها، مسألة الجبيرة أو اللصوق أو نحوه، نقول إذا لم يتأثر الميت بنزعها فتنزع عنه. ويزال خاتم ونحوه ولو ببرد، يعني لو كان لابس خاتم فالخاتم هذا نشيله منه. قالوا: ولو ببرد. البرد معناه القطع، يعني يقطع بطريقة لا تضر الميت، والبرد معناه أنه يسحل سحلا حتى يذهب. نعم. طيب ليش شددوا في الخاتم؟ ليش قالوا يزال؟ لأنه خفيف وما يأخذ مساحة كبيرة. لأنه مال. أيوة، لا، لأنه مال، والميت ما نحط معه مال، خلاص فارق الدنيا، فحتى الخاتم هذا نشيله منه. فلاحظ هوان الدنيا. نعم. وإن رغب أهلا يدفن معه إن كان عليه عزيز الخاتم أو شيء. لا نشيله، حتى رغبة الحي ليست بأولى من رغبة الشرع، والشرع بين لنا الحكم في هذه المسألة أن يزال عنه مثل هذا الأمر. مسألة هنا يا شيخ، إيه؟ الأعضاء اللي من ذهب مثل إيه؟ السن تزال هذه تأخذ حكم الضرر إذا كان إزالتها تكون، لأن بعض الأعضاء خاصة قديما، يمكن الآن قليلة، لكن قديما معروف أن حديث الرجل الذي قطع أنفه فاتخذ أنفا من ذهب، قالوا فقد يلتحم عليه اللحم، هذا العضو يلتحم عليه اللحم يعني يجتمع عليه، فإذا التحم عليه اللحم صار إزالته ممنوعة وصعبة، ولأنها تؤثر في منظر الميت، فقد تمنع إما للضرر الذي يلحق به أو لتأثيرها في منظر الميت، فهذا كله ضرر، والميت حرمته وهو حي وهو ميت كحرمته وهو حي. نعم. ولا يغسل شهيد مع قتل ومقتول ظلما ولو أنثيين أو غير مكلفين، لأنه صلى الله عليه وسلم في شهداء أحد أمر بدفنهم بدمائهم ولم يغسلهم. وروى أبو داود عن سعيد بن زيد رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قتل دون دينه فهو شهيد،
نعم، قال ولا يغسل شهيد معركة ومقتول ظلما. طيب هنا أبهم الحكم، ما حكم تغسيل الشهيد والمقتول ظلما؟ أيوة، القول الأول أو الرواية الأولى في المذهب أنه يحرم، ذكرها صاحب الفروع رواية واحدة. صاحب الفروع طبعا هذه يسمونها طريقة المذهب في عرض الخلاف. يعني يجي مثلا صاحب الفروع يقول لا، هذه المسألة ما فيها إلا رواية واحدة. يأتي مثلا صاحب المبدع يقول لا، فيها روايتان، فيسمونها طريقة عرض المذهب. هذه أوضح عند الشافعية منها عند الحنابلة لكنها موجودة. فصاحب الفروع قال رواية واحدة، ونقل ذلك الحجاوي في الإقناع، وقيل يكره. وأول من ذكر الكراهة هو المرداوي في التنقيح، وتبعه ابن النجار في المنتهى. فأيها يكون المذهب؟ هل هو التحريم ولا الكراهة؟ الكراهة، لأن صاحب المنتهى وافق المرداوي، صح؟ والمسائل هذه إذا وافق المنتهى صاحب اللي هو المرداوي سواء في التصحيح أو في التنقيح أو في الإنصاف فإنها تكون هي المذهب. قال ولا يغسل شهيد معركة ومقتول ظلما ولو أنثيين، يعني ولو كان امرأتين أو غير مكلفين فلا يغسل. طيب ما هو دليل عدم تغسيل الشهيد؟ قال لأنه صلى الله عليه وسلم في شهداء أحد أمر بدفنهم بدمائهم ولم يغسلهم، هذا في شهداء أحد. طيب في المقتول ظلما قال أن النبي صلى الله عليه وسلم وصفه بالشهيد، فما دام وصفه بالشهيد فهو يعطى حكمه، من قتل دون ماله فهو شهيد، ومن قتل دون دينه فهو شهيد، ومن قتل دون دمه فهو شهيد، ومن قتل دون أهله فهو شهيد. نعم. إلا أن يكون الشهيد أو المقتول ظلما جنبا أو وجب عليهما الغسل لحيض أو نفاس أو إسلام. نعم، يقول في حالة واحدة نغسل فيها الشهيد والمقتول ظلما، لو كان جنب عليه جنابة. وتعرفون حديث من حنظلة بن أبي عامر الذي غسلته الملائكة. وجاء أيضا أن سعد بن معاذ غسله النبي صلى الله عليه وسلم وقال نخشى أن تبادرنا الملائكة إليه، يعني تغسله الملائكة قبل أن يغسله النبي صلى الله عليه وسلم، مع أن سعد بن معاذ لم يكن شهيدا في معركة، وإنما لأنه كان أثر، يعني موته كان بأثر إصابة في معركة. نعم. أو وجب عليهما الغسل لحيض أو نفاس أو إسلام، يعني مثلا لو كان أسلم مباشرة ثم استشهد، فمطلوب من الكافر أنه إذا أسلم أن يغتسل، صح ولا لا؟ لم يحصل له الغسل. أو الحائض، لأنه قال ولو أنثيين، فالمرأة أعطاها حكم الرجل. تفضل. ويدفن وجوبا بدم إلا أن تخالطه نجاسة فيغسل، وفي ثيابه التي قتل فيها بعد نزع السلاح والجلود عنه، بما روى أبو داود وابن ماجه عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بقتل أحد أن ينزع عنهم الحديد والجلود وأن يدفنوا في ثيابهم بدمائهم. ويدفن وجوبا بدمه إلا أن تخالطه نجاسة فيغسل، يعني هذا الشهيد ندفنه وجوبا بدمه. ولذلك البهوتي رحمه الله قال في أحد حواشيه والقول بوجوب دفنه بدمه هنا يقوي القول بتحريم غسله لا بكراهته. وفي ثيابه قال إلا أن تخالطه نجاسة، يعني لو كان الثوب هذا خالطته نجاسة فيغسل لأجل إذهاب النجاسة. وفي ثيابه التي قتل فيها قال الموفق لا نعلم في ذلك خلافا بعد نزع السلاح والجلود عنه، لأن هذه تنزع من الميت كما ذكرنا أنه إذا كان ينزع الخاتم فما فوقه أو لا. تفضل. أي نعم، إذا كان النجاسة يمكن فصلها فنغسل النجاسة فقط، لأنه قال إلا أن تخالطه، فمفهومها أنها إذا لم تكن مخالطة فتغسل النجاسة ولا يغسل الشهيد. نعم. تفضل يا شيخ. إيه، هو سيذكر بعد قليل استثناءات ما أعطاهم حكم الشهداء. سيذكر مثلا من سقط من دابته، من وجد ميتا،
وغيره. لكن ما ذكر الشيخ يعني الآن قال نحن أعطينا المقتول ظلما حكم الشهيد، لأن النبي قال من قتل دون دمه دون ماله دون عرضه فهو شهيد. طيب الشهداء في الحديث 5: المبطون والحريق والغريق. فهذه أيضا فيها الروايتان في المذهب، في إلحاقهم بالشهداء وفي عدم إلحاقهم. المعتمد في المذهب عدم الإلحاق بالنسبة لهؤلاء ال5، ولا يلحق به إلا المقتول ظلما فقط. أما الرواية الثانية فكل من وصف بأنه شهيد فإنه يعطى حكم الشهيد. شيخنا فيه ذكر قال ولا يغسل شهيد معركة. أيوة، كأنه مبهم يا شيخ، يعني يشمل المسلمين والكفار شهيد المعركة، أو ما فهمت كيف. يعني الآن قال ولا يغسل شهيد معركة. أيوة، هل في معارك تقوم يعني بين المسلمين؟ قصدك لو كانت من الحروب التي ليست بين المسلمين والكفار؟ لا، هذه ما تأخذ الحكم. يعني لازم من كافر فقط. أي نعم، شهيد معركة يعني أن هذا قتال بين مسلم وكافر. ولذلك أنا والله ما أدري ذكرتها هنا ولا في موضع آخر، نسيت أني أكتب أشياء كثيرة في بعض. طيب، لكن هذه مرت بي، وهو أنهم ذكروا أن الحروب التي تقوم بين القبائل فهذه لا نعطي المقتول فيها حكم الشهيد، لأن هؤلاء كلهم مسلمون. نعم، فيغسل ما يعطى حكم الشهيد. نعم. وإن سلبها كفن بغيرها وجوبا ولا يصلى عليه. طبعا لاحظ الفقهاء حتى في هذه المسألة قالوا ممكن يتعرض هذا الشهيد لأن يسلب منه ملابسه، تسلب منه ملابسه. فلو افترضنا أن هذه الملابس سلبت عنه أو سلبت منه فإنه يكفن بغيرها، يعني لابد أن نضعه في ثياب. نعم. للأخبار لكونهم أحياء عند ربهم. ولا يصلى عليه على من؟ على الشهيد والمقتول في معركة، للأخبار ولكونهم أحياء عند ربهم. والأخبار اللي هو جاء أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في شهداء أحد هم أحياء وأمر بدفنهم في دمائهم ولم يغسلوا ولم يصلى عليهم. تفضل. وإن سقط من دابته أو شاهق بغير فعل العدو أو وجد ميتا ولا أثر به أو مات حتف أنفه أو برفسة أو عاد سهمه عليه أو حمل فأكل أو شرب أو نام أو بال أو تكلم أو عطس أو طال بقاؤه عرفا غسل وصلي عليه كغيره. هذه استثناءات ترد على مسألة الشهيد. قال لما قلنا شهيد معركة قد يكون إنسان يقتل ولكن ليس بسبب أو نتيجة ضربة من كافر أو طعنة من كافر، أو قد يكون نتيجته لكن يبقى زمنا ثم يموت بعد، كما في حال سعد بن معاذ. قال وإن سقط من دابته أو شاهق بغير فعل العدو، يعني الآن هو في المعركة ولكن سقط بسبب الدابة فمات بسبب سقوطه، ولذلك قال بغير فعل العدو. ويستدلون على أنه لا بد أن يكون ذلك في المعركة بحديث ادفنوهم بكلومهم أي بجروحهم، قالوا والكلوم والجروح تكون من الأعداء. أو وجد ميتا ولا أثر به، يعني ليس به أثر من طعن أو ضرب أو نحوه، فدل على أنه لم يمت بكلم يعني بجرح. أو مات حتف أنفه أو برفسة بدابة أو نحوها أو عاد سهمه عليه. يقولون أن عامر بن الأكوع بارز رجلا يوم خيبر فعاد عليه سيفه فقتله، فلم يفرد عن الشهداء بحكم. وأيضا ذكرنا حديث سعد بن معاذ وأن النبي صلى الله عليه وسلم غسله، مع أن سعد بن معاذ أصيب في المعركة ولكنه بقي مدة، ولذلك قال أو حمل بعد جرحه فأكل أو شرب أو نام أو بال أو تكلم أو عطس. يقول نافع كان عمر بن الخطاب خير الشهداء وغسل وصلي عليه وكفن لأنه عاش بعد طعنه. نعم. أو طال بقاؤه عرفا يعني بعد جرحه، فهؤلاء كلهم لا يعطون حكم الشهيد. الخلاصة من هذه المسائل أنه إذا لم يكن به كلم أو جرح، أو كان به كلم أو جرح ولكن جالس بعد هذا الكلم والجرح مدة ثم مات، فإنه لا يعطى حكم الشهيد. يعني هذه الصور تجمعها أو مردها إلى هذين الأمرين:
إما أنه ليس به كلم أو جرح مثل ما ذكر سقط من دابته، وجد ميتا، مات حتف أنفه برفسة، عاد سهمه عليه، هذه كلها ليس به جرح إلا في عودة السهم، فمقصود أن السهم عاد بنفسه. أو كان به جرح ولكنه عاش مدة، ويستدلون أقوى دليل هو عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فإنه مات شهيدا لأنه قتله أبو لؤلؤ المجوسي، لكنه بعد أن طعنه بقي مدة وتكلم فيها وقال الصلاة الصلاة وغيرها من الأحاديث التي وردت عنه، واستخلف رضي الله عنه يعني الستة المشهورين. فهذا كله دليل على أنه لم يعني أن هؤلاء لا يعطون حكم الشهيد. لازم هي شيخ تحقق الوصفين، صحيح يا شيخ؟ اللي هي أو حمل فأكل، يعني لابد أنه يحمل ويأكل. إيه؟ لكن لو أكل بدون حمل يعتبر شهيد. أي نعم، قال أو حمل فأكل أو حمل أو فشرب أو حمل فنام. أيوة، يعني حمل بعد جرحه. نعم لابد من حمل. نعم، بعد أكل أو شرب يبقى شهيد مثلا في مكان لم يحمل. أي، ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم اعتبر أولئك شهداء. معلوم أن خبر الثلاثة الذين تدافعوا شرب الماء، ما هو في بدر هو، أي، وعدوا من شهداء بدر. نعم. ما أدري هل شرب الثالث منهم أم لم يشربوا كلهم، لكن المقصود أن حصل منهم كلام ولكنهم في موضعهم، لم يحملوا في مكان آخر. أو مات برفسة الدابة مثلا هو على الخير رفسته، هذه الرفسة. نعم. تفضل. اشتراط أن يكون وجد به جرح أي دليلها غير موجود. لو مات مثلا بفعل خلق العدو أي أو فزع إيه، هم استدلوا عليها بالحديث اللي ذكرته، ادفنوهم بكلومهم، وقالوا لا بد من جرح، واضح. وإلا فما ذكرت صحيح، ويمكن أن يأتي في زمننا صور أخرى يموت بالغاز، السام يموت بكذا، فلا يوجد به لا جرح ولا يوجد به شيء. يموت مثلا بالهدم أو الاختناق مثل الآن من يموتون في فلسطين بسبب انهدام بيوتهم عليهم، فهذا كله صور موجودة صحيح. ها؟ على المذهب. نعم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.